بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أول حاجة نوجه تحية للأطباء، للممرضين، لعمال النظافة، لكل واحد راه يدير حملة تحسيسية، ولكل واحد راه يساهم في القضاء على هذا المرض. أنا هذا الفيديو نطلب مني بزاف أني ندير حملة تحسيسية، لكن أنا بحكم يعني أني ما عنديش علاقة بالطب بزاف، وما نحبش نحكي في حاجة أنا ما نفهمهاش. لكن اليوم قررت أني ندير هذا الفيديو باسكو لقيتها باللي صح لازم هذا الفيديو هذه. بحكم ثاني أنه أغلب المتابعين تاعي يعني نساء، يعني ممكن راح تلقى صدى ولو يسمعوني على الأقل 1000 مرة يسرع عليا. المهم كي تسمع هذه الهضره نتاعي 1000 مرة وتستفاد منها ودير من الهضره نتاعي يسرع عليا. بحكم حاجه واحده اخرى، انه المراه الجزائريه هي العمود الفقري تاع الدار. يعني المراه بصفه عامه، يعني المراه تقدر تحمي دارها، تقدر تحمي الزوج تاعها، تقدر تحمي ولادها، تقدر تحمي باباها، تقدر تحمي يماها، تقدر تحمي خوها، يعني تقدر تحمي الناس الكل. المرأة الجزائرية للأسف الشديد هي اللي بحثت راجلها ولا راحت للسوبيرات وفرغت السوبيرات بدون ما يعني كما نقولوا ما فكرتش لا في الفقراء والمساكين. وانا ما على باليش هذا النوع من النساء منين جا. انا ما ظنيتش انه جزائري، لانه نحنا النساء الجزائريات عندنا النيف، مستحيل اننا ما نخموش في الوسمو. هو نوع من الجشع، لانه اللي ما عندهاش قناعه هي اللي تحط في بالها باللي كي تصرف بزاف راح توسي بزاف، راح كيما نقولوا ما على باليش انا هل احنا في الدنيا هذه رانا نستناو غير في الماكله والشراب برك؟ يعني تخصنا غير الماكله والشراب برك؟ اذا وفرنا هذاك دي فوا ما يعطيكش قلبك حتى من المرض ولا من الموت اللي راك تسمع فيها ولا من الحوادث اللي راك تسمع فيها، ما يعطيكش قلبك حتى انك تاكل انك تشرب. إضافة أنك لما رحتي للسوبيرات وخلصتي هذيك المواد الغذائية هذيك وانتي واش استفدتي؟ زعما لميتيهم في الدار وحطيتيهم؟ إن شاء الله يا ربي يرفع علينا هذا البلاء هذا وتلقيهم في دارك محطوطين ما تسحقيهم ما والو. ما فكرتيش يعني في اليتامى والمساكين؟ والحمد لله يا ربي هذو اليتامى والمساكين كما راني نشوفوا والأرامل، يعني راهم كاين الناس اللي راه دير في الخير وراها تساعد فيهم. يعني لما انتي رحتي وخبيتي الحوايج في دارك، اذا انت في دارك ربي ماهوش، ونسيتي الفقراء والمساكين ربي ماهوش راح ينساهم. نورمالمون حنا نشريو غير واش نسحقوا برك، نشريو غير قيمه 15 كيما موالفين. اصلا معظم البيوت الجزائريه تصرف قيمه شهر، يعني عادي انك نورمالمون كنتي راح تصرفي مصروف تاع شهر فقط، مش حتى تزيدي عليها. اضافه للحاجه اللي على بالي بها باللي هذا النوع من النساء هذا ما تشبع له عينه حتى حاجه. يعني اكيد بعد ما صرفتي هذاك المصروف كله راكي كل دقيقه تزيدي تروحي تشري حاجه واحده اخرى، يعني ماهيش راح تحبس هنا برك. كوني متاكده باللي اذا انت صرفتي وخلصتي سوبيرات، كاين ناس راها ما لقاتش واش تصرف. انا الحاجه اللي حرت فيها سكون الناس الكل تقول ما عندش الدراهم، ما عندناش. وكي جات ذا الازمه انا شفت الناس الكل راح تصرفت، والله غير يعني قعدت حيره. الناس الكل ظهرت باللي ما عندها الصوارد، ظهروا غير المساكن هذوك اللي ما يقولوش ما عندناش، هما برك اللي ظهروا صح ما عندهمش وقعدوا يصرفوا عادي كيما موالفين يصرفوا. هذه الحاجة الأولى. الحاجة الثانية أنا اللي خلعتني في هذا المرض بالذات هما زوج حوايج ولا 3 حوايج. الحاجة الأولى هي أنه الإنسان لما يموت بهذا المرض، وحاولوا أنكم تتبعوا هذه هضرتي بزاف، كما نقولوا ممكن راكم سامعينها مي ما تولهتوش منها مليح. تخيل انت لما تموت وما يتندير لك لا جنازه لا تعزيه لا حتى حاجه. تخيل انت لما تموت بهذا المرض والناس تخاف تروح للجنازه نتاعك. تخيل انك انت لما واحد من العائله يجيب المرض هذا، انه بنك صغير يعني مولا 3 سنين 4 سنين ويديروا في الحجر الصحي. يعني انت تخيل باللي طفل صغير برك، انا يعني ندنا كاع من ولادي برك، يعني نشوف اني لما نسكر عليهم شمبره يبداو يعيطوا يبداو يبكيو ما يقريش كبار في العمر. تخيل انت واحد مولا 3 سنين ولا عامين ولا 4 سنين وتروح تسكر عليه في الشمبره. ما علاه ما نتفاداوش حنا هذا المرض ونقعدوا في ديارنا.
والله غير تحير تشوف مثلا عرس في ذا الوقت، يعني انتم حياتكم كنتم تستناو ما جاكم غير هذا الفصل هذا، والله جاتكم غير العطله هذه اللي ديروا فيها العرس، يعني استنيتوا وش فيها، وكنتوا استنيتوا للصيف وربي ورحمته. الجنازه عاد واحد يسمع الجنازه تروح تهز حجابها، تلبس حجابها ولا تلبس قشها وتروح للجنازه، كي شغل زعما هذا وين لقات وين تليم الاجر. وقعدي في دارك وقراي عليه لاش ايه ولا زوج تاع قران، ادعي له بالرحمه يسر عليك، خير ما نروحي تقرا تجي على كورونا وزيدي تجيبيها لدارك. معظم الناس ماهيش عاطيه اهميه لهذا المرض وتروح كاين امهات عاملات عطاو لهم هذه العطله على جال الحجر الصحي، بصح هي لقاتها فرصه انها تهز ولادها وتروح لدارهم، في حين ما خمتش على باباها ولا يماها اللي كبار وما عندهمش المناعه بزاف وما يقدروش يقاوموا هذا المرض كيما حنا. يعني حنا اذا عطانا ربي الصحه وقادرين نقاوموا هذا المرض، علاه كيما نقولوا نتسبوا في اننا نسبوا هذا المرض للناس واحد اخرين. هذه الرساله الاولى تاعي، نتمنى من كل انها تحكم دارها، تحكم وليداتها، تخاف على امها، تخاف على بويها، تخاف على اولادها الصغار، انهم اولادها صغار وكانوا يدخلوا في الحجر الصحي، تتخيل روحها هي مريضه واللي قدامها راه مريض وهي ماهيش قادره دير حتى حاجه. لما لا مرضت في الدار يعني معناها حتى حاجه ما تتحرك، تخيلي انك تمرضي انت وتزيدي تمرضي اللي معاك انت. ورساله واحده اخرى، اقتنعي بالشيء اللي راهو عندك، سواء من ماكله سواء من شراب سواء من حاجه، ما تزيديش تتنطعي لحاجه واحده اخرى هي ماهيش ضروريه. فكروا يا نساء، فكروا غير في الضروريات برك، ما عنده مدكم للكماليات، لدرجه انه الواحد عاد يتمنى من الوضع اللي راهو فيه، عاد يتمنى هاتي برك يرجع لحياته لهذيك اللي كانت مش عاجبته. معظمنا ما كانتش عاجبته حياته، دوكنا هاتي ندعيو في ربي غير نرجعوا برك كيما كنا، مش انها تتحسن حوالنا، نرجعوا برك كيما كنا ونرجعوا لحياتنا العاديه. عاد الواحد ما يقدرش حتى يحلم، يعني انه يجي يخمم وباش يحلم يدير حاجه ولا يقول منا للصيف ندير حاجه واللي يقول ما نعرف لا نعيش ولا نموت. هذه الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه هي رسالتي لكل الاساتذه والاستاذات. يعني انا اخر خبر سمعته انه رايحين يحتسبوا غير الفصل الاول والفصل الثاني، يعني حنا على بادره اننا نديو 6 شهور عطله. تخيلوا باللي نديو 6 شهور عطله، الطفل صار راك تغيب عليه 15 يوم تلقى الحروف والدرهم، وين يتغيب عليه 6 شهور. انا رساله لكل استاذ، رساله لكل استاذه، وفي فتره هذه وانت قاعد في الدار خمم الماده اللي تحبها، الحاجه اللي تحبها، دير عليها فيديوهات، ماك راح تخسر حتى حاجه، راك مجرد تهز البورطابل تاعك اللي راك هزه كل دقيقه وتشوف الفيسبوك وانت ماكش لاقي حتى هضره، كل المنشورات معاوده، هذا ينقل على المنشور تاع الاخر، كلمه تقراها 70 من عند 70,000 واحد، وكل واحد حاط روحه باللي هو اللي قالها. ما علاه حنا الاساتذه ما نقوموش بالدور تاعنا كيما راهم قايمين بالدور تاعهم الاطباء والممرضين وعمال النظافه. يعني حنا في الوقت اللي لحقنا ليه لقينا باللي ما نسحقوش حتى واحد من هذوك اللي ما عندهم حتى معنى في الحياه، هذوك نسحقوا غير كيما نقولوا الناس الفاهمين العاقلين اللي تستفاد منهم الدوله. نتمنى انه كل استاذ، مش معناتها انه واحد رايح يعقب ولا لازمنا حنا نقريو غير المواد الاساسيه ولا لازمنا نديروا حصص غير على المواد الاساسيه، وعلى هذوك المواد ما يسحقوش. علاه؟ اذا كنت انت استاذ ولا انت استاذه تعرفي تقري التربيه العلميه ولا تعرفي تقري التاريخ ولا تعرفي تقري الجغرافيا، علاه ما ديرش فيديوهات؟ يا سيدي الا ما حبيتش تبين ذاك بين غير الفيديو تاعك، حل فيسبوك واحد اخر الا ما حبيتش كيما نقولوا يعرفوك الناس باللي هو انت هذا هو مولا الفيديو، حل فيسبوك واحد اخر باسم واحد اخر ودير فيديوهات وانفع بهم الاولاد في هذه العطله، في العطله اللي رانا ماسين فيها. ما تخليوش الاولاد يوليو ما على باليش انا ما عندهم حتى هدف في دار الدنيا. العلم واجب علينا، وحنا مش لازم نخليو اولادنا يدخلوا في هذاك الفراغ هذاك.
اللي عنده حاجة أنه يقدر يساهم بها يساهم بها. يعني هذا علم، وإحنا يعني ربي سبحانه وتعالى لما أعطالك أنك تفهم في هذيك الحاجة ولا تفهم في هذيك المادة، هو رزق من عند ربي سبحانه وتعالى. أنت حاول أنك الرزق هذا تاعك تمدوا للناس يستفادوا منه، ما تخليش محتكر لك. الحاجة الأولى أنك راح تربح وجه ربي، الحاجة الثانية أنك راح تقضي على هذاك الخمول تاع التلامذة وتاع الأولاد اللي راهم في الدار ومهرجين وماتهم وما يلقاوش باش يديروا. يعني عدنا نعيا وأننا نلقاو منشور تاع قرايه، وكأنها الدنيا كل امتحانات. الدنيا ماهيش امتحانات، اللي حب يقري وليدو ما همش الامتحانات المعيار الأساسي. الحاجة اللي هدمت التعليم أننا درنا الامتحانات هما الهدف الرئيسي نتاعنا. لا التعليم ماهوش هو الامتحانات. حاول كل استاذ يمد واش عنده ويفيد الاولاد هذو اللي راهم قاعدين في الدار. حتى وحده تقول لي رايحين يديروا العتبه، وحده تقول لي يديروا العتبه. هذه العتبه اصلا هي اللي خلات الدنيا. من نهار بدات تجي العتبه هذه الاولاد عادوا ما يقراوش، عادوا يحرقوا، عادوا يديروا لاكريف على جال باش تجيهم العتبه. علاه تحدي له الدروس وكي ينتقل من المرحله مثلا من الابتدائي للسيام، كي يروح للسيام راح يلقى نفس الدروس. مال علاه ما تقريوش ولادكم كلش، ما تخليوش الناس تستفاد. خلي اجرك على ربي سبحانه وتعالى، مد واش عندك انت ونحي الفراغ على روحك. خير من لا راك قاعد في الدار ماكش دير حتى حاجه. صدقوني هي في الاول صعيبه انك تبدا وتسجل دي فيديو وتقول للناس يتقبلوهم، الناس ما يتقبلوهمش. بصح اذا كنت مليح في مجال معين مدوا. حتى ولو كنت تعرف مثلا ترسم، علم الناس انهم يرسموا. المهم واش راه عندك انت مدوا للناس يستفادوا منه، ما تخليهش عندك. كما قلت لك، حشمت انك تمدوا للناس وخفت انهم يعرفوك ولا انهم يوسيوا عليك ولا ذاك، ما تديرش اسمك. واحد ما هو راح يعرف الصوت تاعك، واحد مالك. المهم انت دير اجرك لوجه الله سبحانه وتعالى. نتمنى يا ربي يحفظ بلادنا، ربي يحفظنا من هذا البلاء، ربي يحفظنا. كما قلت لكم ديروا حاجه اللي يستفادوا منها الناس على الاقل وانتم قاعدين في دياركم. وقعدوا في دياركم، صدقوني باللي كي دير حاجه وتقعد تصور لي فيديو راهم يستفادوا منهم الناس، ماك راح تخرج لبرا، ماك راح تخرج لحتى حاجه، ماكش راح تسحق حتى حاجه. راح تقعد في دارك تحمي روحك وتحمي لك. الحاجه الثانيه اللي نزيد نوصيها الامهات، بالكم على باباك على يماك، بالك على ولادك على راجلك، لانه الصحه هي كل شيء. اذا راحت الصحه حاجه ما تتعوض. يا ربي ان شاء الله يرفع علينا ذا الضر غير وباه نرجعوا لحياتنا اللي ما كانتش عجبتنا، هذيك حياتنا هذيك اللي فعلا هي ربي سبحانه وتعالى كان مقسمها لنا وكانت مليحه. غير حنا برك بنادم ماهوش ما يرضاش بالشيء اللي عطاه له ربي وديما يتنطع الحاجه خطيته. نتمنى يا ربي هذا المرض يزول في أقرب وقت، ونتمنى أن أولادنا يرجعوا كما كانوا. نتمنى أننا نرجعوا نحققوا الطموحات تاعنا كما كنا نتمناو أننا نحققوهم. تحية لكل واحد راهو يدير حملة تحسيسية، تحية لكل وحدة سمعت باللي لازم تحكم دارها وحكمت دارها صح. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.